الله حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ شلون اموركم شباب؟ بالفترة الاخيرة بدأت تطير حسابات هواي، انستغرام وفيسبوك، فاشوف هواي يقول لك اربط حسابك بالانستا بالفيس والفيس بالانستا. هذا اكبر غلط، تمام؟ انه انت تربط حسابك واحد بالثاني، لانه انت اذا طار الانستغرام راح يطير ويا الفيس، هنا بعد ما تقدر تراسل الدعم، okay؟ ومن تراسل الدعم شباب لازم تعرف شلون تحكي، والكليشة الاساسية لازم انت تعرف شلون تكتبها، okay؟ فحبايب قلبي خليكم منبهين، لا ترحون لي واحد، لا تعطون لي واحد فلوس. الشخص المختص واللي يعرف بيهن روحوا له، والثقة روحوا له. ونصيحة لا تقدم طعن، لو تروح للشخص الموثوق لو تجينا انا راح اقدم لك المساعدة. حسابي على الانستغرام موثق، حمود اللامي 1O4OA، راسلني وما يكون خاطرك الا طيب. وراح اخليكم بالوصف معرف التليجرام مالتي، هناك اني راح انزلكم الكليشة والنصائح وما يكون خاطركم الا طيب. ومثل ما قلت لكم لا تربطون الفيس بالانستا، لان اذا طار الانستا يطير الفيسبوك وياه. تمام حبايب قلبي؟ وخليكم منبهين وسووا مصادقة ثنائية وسووا التحقق، اهم شيء لان الشغلات تمام. مو والله انا اعرف اوثق الحساب واوثقه لا لا، اكو شغلات اهم من التوثيق. تابعونا حتى انزلكم نصائح ومقاطع وتقدرون تشوفون الشغلي على الانستغرام. تحياتي لكم واحبكم.